كلهم ولاو en ligne كهو. ما عادش خاص راسك تحط point de vente ولا حاجه. تحط ligne تاعك الناس الكل. اليوم avec les centaines de milliers d'étudiants اللي عندنا، الكل عندك كارت. كارت دينار. دينار. donc ثم صح الجماعة كي يخمموا الحكاية دي ils ont forcé les choses، il fallait. Donc اذا كان احنا ما نستغلوش الحاجة هذيا الباهيه اللي العباد déjà في تونس استانسوا بالانترنت واستانسوا بال accès للحاجات هذوما واستانسوا بال paiement en ligne وعطاو ثقة في ال paiement en ligne، اذا كان ما نستعملوهمش ما نعطيهمش une expérience باهيه باش يوصلوا يسكروا l'objectif نتاعهم ولا باش pour satisfaire leurs besoins، ما تنجمش تكون entreprise ناجحة ولا ما تنجمش تكون حاجة باهيه ولا ما تنجمش انت تتقوى على ال concurrent بتاعك ولا تنافسه بالكدا بالكدا. اذا كان هو عنده CX كما قال وانت قاعد تخمم juste تقول جيب UX واحد يعمل لك في stage وهكا يبدا تكتشف فيه انت ويحب يتعلم، تكتشف UX d'une autre part. donc que des stagiaires malheureusement. حتى كي تجي تشوف le pauvre stagiaire. اما l'ami ça fait 2-3 jours، سامحني، كلمت خاطر تحب على CM يعمل design graphique. حبيت قلت في قلبي انا يعرف الطيب، يعمل قهوه. يعمل comptabilité. يصور فيديو، يعمل montage vidéo، كل شيء كهو، خاطر malheureusement le pauvre stagiaire. لا، stage de 3 à 6 mois avec possibilité d'embauche. Possibilité. اي. Possibilité. هذوما les annonces، هذوما les annonces. عرفت، 3 à 6 mois avec possibilité de، مش فهمتي؟ même حتى عباد تقول لك stage OK ولا ادخل وكل شيء، بعد ليه يا اما ما يتلفتولكش وما يخليوك وراك vraiment تطبع في الوراق. هو heureusement le domaine تاع digital il demande tellement، il demande، les gens n'ont pas besoin vraiment de stage ولا كذا، pré-embauche يلقاو البلاصة تاعهم. En plus الحاجات المهمة اللي راهو شفت par exemple حتى par rapport mon expérience personnelle، معناها شفت في les écoles توا وقت اللي قريت انا، معناها ما فماش digital، ما فماش حتى الجرافيك. اش باش تعمل انت؟ lifting logo باش تعمل؟ صحيح. Par rapport اللي صار، بالله تحية لمدام ايناس. صحتوت. صحتوت، très chère amie، très chère enseignante، معنا membre في l'ICSIA و elle est dans le design à fond على الاخر، تعرف. Oui. Donc كانوا يعني في الجرافيك، في l'atelier graphique، ما يعملوش حتى شيء، يعني حتى شيء. شنو باش يعمل؟ Maximum packaging، carte visite، flyer، ولا تدرا شنيا، تاتا تاتا، تحط هذه، عمل charte graphique، عمل لوجو، يعطيك الصحة، محلى اللوجو، بارك الله فيك ويرحم والديك، هاك خديت licence، هاك نزيدك ماستر، تحب تكمل دكتوراه مرحبا بيك. وهاك غاديك، هاك غاديك. الدنيا قاعدة تقدم، الدنيا قاعد العالم ياكل في ال digital ماكله، وتونس قاعدين في logo، roll-up و flyer و carte visite ودرا شنيا. ماهيش ال cas نتاع هنا، نحكي على les écoles الكل، ما فماش école ريتها à part l'ISAM اللي قدمت شوية par rapport للاخرين، فماش école. Donc العباد فهمت اللي راهي formation académique باش يخرج بها مش تفيدو بحد شيء. الدنيا قاعدة تقدم، les entreprises يقدموا، les startups قاعدين يطلعوا، العباد الكل اللي عنده idée في سا في سا في سا في سا، واحنا قاعدين مازلنا بالدبلوم نتاعنا، هيا بجنب يخدمني، هيا عمل لي stage، هيا شنو، ما يلقاش عنده les compétences و les atouts اللي يبداو موجودين باش ينجم يخدم والا صحيح باش يتعلم برشا في ال stage نتاعو، اما باش يلقى روحه déjà ال diplôme اللي خذاه ça y est dépassé. توا heureusement في العامين هذوما بداو يقدموا، بداو معناها يحبوا يعرفوا شنو، بداو déjà في l'ESSTED قاعدين يخدموا، عندنا déjà événement نهار الاربعاء في l'ESSTED وكل شيء، قاعدين يقدموا، يحبوا يفهموا. Déjà هذه اللي حكيت لكم عليها من الاول، notion تاع ال UX وال UI، مازلنا نحبوا ندخلوها في les écoles، مش حتى par rapport les professionnels، في les écoles déjà نبداو بهم باش وقت اللي يدخل stagiaire ولا وقت اللي يدخل يخدم يبدا déjà فاهم هو يفرق بيناتهم وفاهم اللي راهي ماهيش consacrée كان les sites ولا الحاجة digitale. هو juste معناها نكمل على كلامك، heureusement le digital حررنا من القيود نتاع انا قاري فك الحاجة donc نخدم فك الحاجة ونسكر على روحي. Donc انت déjà تأييدا لكلامك، معناها OK ناخذ les notions وانا بعد نمشي je vais bâtir mon expérience. L'expérience ما ناخذوهاش من ال diplôme، l'expérience ناخذوها وقت اللي نجرب هذيك، ما يصيرش ما نعرفش نتعلمها à travers les formations تو معناها soit les centres de formation، les clubs، les formations. تنجم تمشي تاخذ formation en ligne، تنجم تاخذها المعلومه، تنجم تاخذها، finalement ما عادش مربوط. C'est comme dire كان انت tu n'as pas fait ما دخلتش في l'informatique في les années 80، بعد تقرا ça y est dépassé على الاخر. Voilà. بعد خاطر le coût باش يطلع بالكدا، خاطر sera plus important. فهمتي؟ احنا par exemple اليوم مثلا côté CX عندنا un problème في ال tourisme مثلا. ال tourisme هو مش قاعد، il n'est pas en crise par rapport au nombre de visiteurs, il est en crise par rapport au CX. Tout simplement يعمل touriste، يفرحوا به، يزوه باش ياخذ زربيه، نفس السيناريو من الستينات. 1900. باش ياخذ زربيه، باش يطلع الجمل، même pas ils sont en train de valoriser ça. ال tourisme حد غادي، حد غادي. حطوا غادي وزيد رقد بالكورونا، معناها c'est bon، سوا سلام. يقول لك شنو يجيش ال touriste الباهي؟ علاش ال touriste الباهي؟ خاطر هو يمشي تايلاند، يمشي المروك، يمشي وين يلقى vraiment، صحيح، ال expérience. ولا عندك انت اكثر من 300 sites archéologiques تونس، même pas تلوج عليه شو اسمه، هو جاي بالذمه اللي هو ولا حط له. عندك قداش من عملوا هما غلطه كبيرة في ال tourisme، غلطه كبيرة كبيرة على الاخر، اللي هما ils ont séparé entre tourisme et ville. ولا تمشي نيويورك، تمشي باريس، تمشي البلاد في العالم، تلقى الوتله في وسط البلاد، تلقى zone touristique. حتى دبي مثلا، لكن تخرج من l'hôtel تلقى العطار، تلقى الخضار، تلقى العباد تحوس وكذا، تحوس البلاد. Or في حمامات عبارة عن on dirait هكا بلاد وحدها. دنيا اخرى. ما يخرجوش، خاطر يخرجوش بعض كل شيء، ça crée pas un dynamisme، sont des villages à la Club Med ولا في حد l'hôtel. Oui، بالحق معناها اذا كان هما يعملوا étude l'expérience des clients، customer experience، نتصور donc لهنا ما حاجتناش بال investissement، خاطر حتى اذا كان باش تجيب investissement وباش باش تحطوا بنفس الطريقة باش نرجعوا لنفس ال résultat. باش تحطوا في اوتيل اخر. باش voilà، باش نقعدوا في نفس الحكايه، باش نبديو اوتيل، باش نبديو هذوك ونقعدوا ديما في نفس. comme quoi جمل زي شوية ولا. Voilà. Donc انا تو en tant que digital marketer aujourd'hui عندي un projet alors simulation، عندي projet، je vais commercialiser ce produit là، site web ou campagne digitale، emailing، SEO، كل شيء. انا هذه تو كذا هنا عندي produit وعندي واحد، quand et comment je peux faire appel à UX designer معايا من الاول؟ قبل ما يكون فما produit من اصل. من الاول. لا، انا c'est pas، je vais pas concevoir le produit، je vais le commercialiser. D'accord, ok. Produit جاي حاضر باش franchise produit، on va le commercialiser. توا شنو نعمل توا؟ من الاول. Oui. تعيط UX designer، معناها تشوف شكون UX designer pour un accompagnement ولا un consulting ولا اللي هو باش نجم déjà من الاول، même حتى ينجم يعمل لك branding، معناها اذا كان agence كامله، معناها نحكي مش هو ال UX designer باش يعمل لك branding، agence كاملة تولي باش تعمل لك branding، باش تمشي تعطيك expérience باهيه، باش تعطيك انت كيفاش comment commercialiser le produit avec la meilleure expérience possible. معناها انت في عوض ما تقول له حاجة عادية في ال e-commerce باش تلقى produit موجود، acheter ولا ajouter au panier، يتعدى بال panier، يخلص ويروح بيه. انت تحاول، ال UX designer يحاول يلقى له افكار، يحاول يلقى له story to tell، حكاية وراء l'entreprise هذيك، باش هو يعطي expérience ما احسن ولا expérience اخرى جملة par rapport les concurrents. خاطر اذا كان هوني اليوم مع ال concurrence الموجوده، surtout بالنسبة لل e-commerce، موجودة على الاخر، معناها y compris الحاجات نتاع طلع عسل، لاباس، ça va؟ تفضل. برشا عبيد. عسل، كريم، enchanté. سلامة مريم. Installez-vous. Donc اليوم surtout مع نحطوا même à part les sites web تاع ال e-commerce، نجم تحط اللي يبيعوا sur انستغرام، اللي يبيعوا sur فيسبوك، اللي يبيعوا partout معناها en ligne. راهو اذا كان انت ما تحطش expérience اخرى par rapport للموجوده، عندك اقل chance برشا انك تنجح. Est-ce que vraiment, si par exemple ال cycle، تبدا بال cycle مثلا تاع digital، باش يجيب produit، بعد تشوف يعمل étude على ال besoin، بعد باش يعمل conception تاع ال site web، باش يعمل بعد تحط stratégie digitale، stratégie il va la planifier بالضبط. معناها c'est où في la partie، خاطر من الاول déjà جاوبت من الاول، mais كيفاش tu peux مثلا l'assister مثلا في حاجة منهم معينه؟ طلعت لي مثلا احنا عملنا في ال cadre تاع l'ISTA، j'ai présenté moi-même. على UX في ال e-commerce et c'est énorme énorme على الاخر. معناها توريك علاش العباد يمشيو sur un certain site يشريو، sur un site اخر ما يشريوش. C'est وتعرف تلقى حاجات vraiment très basiques و très عندهم. Parmi اقوى site في العالم معروف في ال e-commerce، تعرف شكون ولا؟ لا. AliExpress. لا، Airbnb. Airbnb. اقوى user experience، اقوى storytelling واقوى branding عند Airbnb. Donc تفهمنا. Donc est-ce que توا aujourd'hui digital marketer, est-ce qu'il doit avoir une culture UX وحده دخلها في ال process، والا يعمل une couche ويجيب un UX designer، والا الزوز، والا كيفاش؟ هو de préférence اذا كان هو ما عندوش les notions UX، نحكيو على digital marketer يعني عادي ما عندوش les notions UX، عنده d'autres compétences مهمين ومهمين جدا يخدموه، اما ما عندوش les notions UX، من الاول يجيب expert، يجيب consultant UX يمشي معاه من الاول، يعني يوري له كيفاش وكل شيء. Il suffit هو يحاول، خاطر احنا généralement في les projets اذا كان ال client يبدا فرحان باش يدخل معنا في ال process، مرحبا، معناها فرحانين على الاخر ان ال client يدخل معنا في ال process. هو يحاول de son côté انه ياخذ les atouts، ياخذ les compétences، يسال، يفهم علاش باش يكمل بيه. خاطر اذا كان انت مش في بالك اللي راهو باش تسكر ça y est، باش تعمل site ولا باش تلانسي ال marque وكل شيء، باش تشوف خدمتك غاديكا، ليه، راهو لازم تقعد en amélioration continue. معناها لازمك راهو ال process UX هذاك même احنا ما ندخلوش كان من الاول. اذا كان احنا في معناها انت في ال lancement باش تحل من الاول باش تدخلوا، اما بعد اذا كان عندك مشكله، اذا كان عندك حاجة مش قاعدة ماشيه، اذا كان فما مشكلة انت déjà ماكش فاهمها، تلقى في روحك ال produit نتاعك مزيان، ال site نتاعك مزيان، الحاجات الكل مزيانين. ما فماش expérience، فماش achat، فماش résultat، فماش فلوس قاعدة تدور. Donc عندك مشكلة في ال expérience. فما سبب علاش العباد تشري من عند X وما تجيش من عندك انت، même si les produits نتاع X اقل منك برشا. Donc فما مشكله، المشكلة هذه لازم نعرفوها. من بعد احنا que ce soit باش ندخلوا في الاول تاع الثنية نتاعك انت، معناها في ال parcours نتاعك انت، que ce soit باش ندخلوا من الاول ولا من بعد ما انت c'est bon عملت l'étude نتاعك ولانسيت وكل شيء ولقيت مشكله، خاطرك انت ما عيطتش ال consultant UX من الاول، باش تخسر فلوس، باش تخسر وقت، وباش تخسر الحاجات هذيك الكل. باش تنجم تنافس وترجع concurrent مهم important par rapport aux autres، باش تولي ترجع ال UX designer اخر ولا UX consultant اخر. هوني لازمك déjà انت تولي تاخذ les notions UX، تولي تخدم بهم، تبدا agile، تقعد ديما à la page، تقعد ديما فايق معناها للحاجات اللي قاعدين جدد والحاجات اللي موجودين. مش كان في ال marketing، مش خاطر société X ولا entreprise X خرجت ما نعرفش ندير شنو، انا نخمم كيفاش نرجع عليها ولا نعمل حاجة ما اقوى منها ولا نزيد ال produit نتاعي حاجة فوقه باش يولي ازين، ولا نغلي ولا نرخص، ولا مش كان فلوس، راهو فما expérience. هذاك علاش العباد تدخل تشري وتشيخ وتعمل جو في site معين، elle adore l'expérience par rapport aux autres. يقول لك ليه، انا ما نمشيش نشري من عنده خاطر جربت من عنده مره. وكلمه جربت من عنده مرة هذيك déjà احنا نقفوا فيها. اش معناها جربت من عنده مره؟ خاطر العباد تحس كي تعمل حاجات عاديه، هما ils sont en train de créer des expériences اللي انت ما تفيقش بهم. هو راه حاجة عادية انه عدى حاجة en ligne، انه شري حاجة وجاته retard، ولا كلموه في اي وقت، والا مثلا شري الحاجة تعديت ما قلتلوش انت راك c'est bon عديتها au panier، ولا يعدي حاجات au panier بعد يجي ما يلقاهمش. تصير مرة يعديها لك، الثانيه، اذا كان هو كيما قلت لك حاجته بال produit هذاك يعاود يعديه في ال panier ويعاود يمشي له. اما اذا كان باش تقعد تصير برشا مرات، ça y est ما عادش يرجع. هذوما حاجات flagrantes راهو، voire الحاجات الصغار اللي هو يلقى فيه مشاكل، معناها اللي هو مثلا ما ينجمش ينحي حاجة من ال panier، surtout كي يحس روحه محصور في وسط ال site، ما ينجمش يعمل حاجه، وانت مثلا تقول له اجيت حاجتين، ما عادش ما عندكش الحق تنحي حاجة منهم. Et surtout l'utilisateur يكون مرعوب، يخاف لا يعدي تمشيش تتعدى الفلوس تتاخذ. ديما اي expérience مربوطة بالفلوس راهو باش يبدا déjà ما ياخذوا على الاخر، تزيد انت تصعب عليه l'expérience تولي تهربوا جمله. Surtout par rapport للحوايج هذيا الحاجه، surtout par rapport للحوايج في ال e-commerce، اذا كان انت ما تعطيش guide de taille ولا guide اللي هو يبدا مفهوم، مش تعطيه تابلو كبير وفيه ما نعرفش شنو، ما يفهموش. Les concurrents indirects اللي هما جماعة اللي تبيع على فيسبوك، اللي déjà تعمل expérience خايبة قبل. معناها العباد ما تتعدى لل site عندهم déjà expérience خايبه. فما groupe فيه حكاية 900 ولا 900 تاع عباد اللي عانيوا من الحكاية هذه، منهم اقوى فازه، اقوى حكايه. تعرف شنو؟ ثم واحد في ولاية معينة تاع livraison، باش يحس يخدم livraison، وخدا برشا فلوس على وخدا الفلوس نتاع ال clients qui ont commandé pendant un mois، وبعد هرب من الفلوس. Même pas معناها لا فما les livraisons ولا produit. لا، ال produit livré، هو كيش الفلوس مع العباد، خاطر هو ال paiement livraison. اه، donc ياخذ، donc هو ما يعطيش الفلوس للشركات. يقول له تنجيب لك اخر شهر، تنجيب لك اخر شهر، تنجيب لك اخر شهر. Donc voilà, les expériences هذوما يزيدوا يصعبوا برشا. Page Facebook amateur avec السيد، ما با شريك، خاطر هو السيد كاميونه amateur، ça fait. L'expérience الخايبة زاد توا في question حوايج وكل شيء، اللي هو يقول لك ما يحل ما تحلش ال colis، تاخذ تخلص قبل. تخلص وتاخذ كيما هو، بعد ما عندكش possibilité d'échange. هذيك في partout. ما تنجمش. Partout في العالم. اي، partout في العالم، اما par rapport للتونسي اللي مستانس يمس، اللي مستانس، on est trop tactile par rapport للحاجات، par rapport aux produits on est trop trop tactile. كي تشوف انت، tu observes des personnes في des rayons في partout، معناها في les grandes surfaces، يقلب لك الحاجه، que ce soit شنو هي اللي باش يشريها، لازم يقلبها، يحلها، يبربشها، شنو كل شيء، بعد ما يخليها يخرج. C'est ça. Le comportement d'un Tunisien, il est trop tactile. يحب يشوف، يحب يستكشف. Apparemment لازم يعملوا لنا UX à la tunisienne. هو تعرف ثم حاجة برا، حاجة برا مثلا في العالم الكل، كيف ترجع، باش تعمل retour، باش ترجع، لازم ترجع، بدل l'article، tu n'as pas le droit de recevoir de l'argent. ثم حاجات اللي فيهم ريج découvert في امريكا، اللي كي ترجع ينحيك 20 دولار. Donc بعد فهمت حاجة وصلت هذه، ثم حاجات مثلا اللي يستعملوا ال serveur يرجعهم، يرخصوهم. Donc تمشي تاخذ article، تاخذ تليفون، كنت انا اليوم انا نحب واحد اللي retour juste حل بق وواحد رجع ما رجعوش. تاخذ ارخص. تاخذ ارخص 30 40%. اه. وتعرف الحكاية هذيك، كل شيء تعطيني retour، هذا retour كل شيء. Bon، فما جوميا في ال retour، معناها في ال remboursement، معناها ال rembourse ما تعطيك فلوس. معناها اذا كان مثلا شريت التليفون هذايا، ما في التصويره ظهر لي اصغر من هكا، كي خديته يظهر لي ياسر كبير في اليد، كي تعمل réclamation يرجعوا لك carrément ال produit والفلوس. بين قوسين حاجه، اللي جوميا c'est produit نتاع فشل فكات، تعرف علاش ولا؟ Non. هاد جوميا en fait حل تونس قبل، بعد سكرت باش تعلم حل بسيط، كاينو نفس ال principe، نفس ال site، نفس التعبير. Donc حلوا ليه حصل في العباد. ليه مش برشا معناها. انا ما سمعتش بيه. مش برشا. Je parle de l'époque نتاع 2011 2012، وبعد سكر، بعد عاود حلوا à la base نتاع. هما عندهم déjà expérience. اه d'accord، donc صلحوا نتصور. طلعوا برشا حاجات، وصارت لهم plusieurs، معناها مثلا plusieurs scandales. ثم un grand scandale صار، اللي l'un de leurs fournisseurs، تعرف مليح جوميا c'est zéro stock، ما عندوش stock، c'est l'un de leurs fournisseurs يبيع في تليفون سامسونج مضروبين. تعرفهم، ثم موديل اسمه كينج اللي هو اقوى موديل شنو في l'imitation، باش طلعوا vraiment تكون un connaisseur باش تحل التليفون، باش تعرف اللي هو est-ce que c'est un vrai سامسونج ولا لا. Donc هذيك وعليهم الطابع زاد هذيك نتاع تونس، العلم. الطبع هذاك، الطبع هذاك تاع واحدة في اي بلاصة عند. Donc هو كان زعما طلعوا الطبع هذاك تاع authentique، نفس الحكايه. Donc هما تعلموا الحكاية هذيك ودخلوا plusieurs fonctions، بين قوسين احنا grâce à nous، grâce à انتوما، grâce برشا ناس اللي فما برشا leçons. اسمها حاجة اسمها quand on a commencé en 2018، كانوا يعملوا شنو عندنا ما الشركه. Donc ils ont appris ça. Il y avait برشا شركات، برشا شركات، برشا منهم كبار، grâce à nous، notre ال client نتاعنا الصغير XDA في SMC، on a pu comment dire changer un peu les mentalités. شركات كبار على الاخر nous ont consulté pour باش يدخلوا UX ولا apparemment. حسب تجي l'idée اللي راهو ال UX digital. Voilà. Mais لحد الان اكثرية les services quand on dit digital وعلى ال UX اكثرية اللي consulte في الستاد نتاع ال site web هكا. E-commerce مثلا قلت les trois plus grandes plateformes de e-commerce تونس ils ont UX على طول. كل يوم يشوف، كل يوم تستي ال web، تستي ال simulation تاع الموبايل كل يوم. نتصور ال e-commerce معناها فما besoin كبير في ال UX، مش كيما les sites vitrines par exemple. كل يوم ويجرب ويعمل يجرب. Aujourd'hui, juste pour info, انا اليوم عندنا 2300 sites e-commerce. Quand je dis site, je veux dire c'est un site e-commerce. Et comment انا هو c'est un site web اللي عنده signature بتاعه PrestaShop ولا WooCommerce ولا Shopify. Shopify. هما برشا، تونس اشترى WooCommerce واشترى PrestaShop وبقي شوي برك، الاخرين برشا، خاطر عنده signature يرجع لل site انا راني موجود في تونس كذا. Donc عندنا 2300 sites، 2300 sites، ce qui est déjà bien، حتى شيء par rapport ال marché حتى تونس صغير، mais فيهم des sites qui sont excellents côté UX وفيهم des sites qui sont على الحيط، هذا كيف ما نبيعوش. معناها c'est قبل ما يسال روحه مش قاعد يبيع كل شيء، يعمل fait appel à un expert pour auditer son site اول حاجه. Même si راهو ساعات تلقاو يبيعوا في حاجات طايره على الاخر، يعني تصيرك découverte. احنا بالاول بالكل شنو حكينا؟ قلنا ال awareness ما فماش، هو ما في بالوش اللي راهو لازم يعرف روحه مش قاعد يبيع او مش عارف المشكلة وين. ما جاتش في باله، خاطر ما جاتش مثلا حاجة événement كبير ولا حاجة كبيرة في البلاد اللي سمعوا راهو UX. حتى وتوا العباد اللي يسمعوا الكل UX الكل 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 اللي برا من ال domaine راهو باش يقول لك تخدم application، تخدم site. احنا خممنا. يعرفك هو يعيط لك في وقت اللي هو باش يعمل. Supposé نعملوا un méga événement UX، على الاقل ما تعرف DXDA c'est un club qui est propulsé par des bénévoles وساعات الرخو ولا donc ان شاء الله قريب. ان شاء الله. باهي، من بعد باش على ال expertise UX وني وقتاش نحكيو في الحاجات المهمة باش تحل entreprise على ال révolution digitale. كانت قبل تحل entreprise مش كيما تو. قبل تحل entreprise عندك فلوس، عندك paperasse باش تقدهم مع الادارات، عندك الفكره، عندك الحاجات المهمة اللي انت باش تلقاهم، سكرتير شباب لك امورك، معناها حاجات basiques استانست بهم كيفاش تحل entreprise في تونس. والاكثر المشكلة الاساسية بتاع العباد اللي هي كانت ال paperasse. موجودة توا المشكلة بتاع ال paperasse، mais توا ولات المشكلة اللي يخمم فيها قبل ما يوصل لل paperasse وقبل ما يوصل لكل شيء اللي هو شنو اللي باش يخليه مختلف على les concurrents، خاطر ولاو برشا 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 les startups، les entreprises، sociétés كل que ce soit في الدار، que ce soit en ligne، que ce soit في تيك توك، que ce soit معناها حتى تيك توك ولا عنده impact كبير في تونس على ال e-commerce وعلى كل شيء. Il suffit تهبط des vidéos وكل شيء، الناس الكل ولات تمنتج، الناس الكل تعمل في des vidéos. طورنا technologiquement، donc ما عادش ولا عندك accès سهل في وسط ال marché الكبير وفي وسط ال concurrence الكبيره. Donc كيما هوني تشوف اللي راهو ال périmètre du design d'ergonomie pour toucher le marketing، stratégie digitale. Donc هوني باش تشوف تولي technique de vente، يولي عندك ال marketing digital لازم يدخل فيه UX الكل، ال business model الكل، الحاجات الكل راهو لازم يدخل في chaque détail. لازم توفر une expérience باهيه على الاخر، مش حتى par rapport aux concurrents، معناها ما تنجم bien sûr بال benchmark تعرف شنو هو عاملين، شنو هو الخايب، شنو هو الباهي وكل شيء. مش انت وحدك تحدوا ال produit، ماهوش نتاعك، فكرتك راهي مش لازم تحبها، خاطر اذا كان وصلت حبيتها فوق اللازم راهي باش تضرك. Donc انت لازمك تسيب فكرتك على روحها، توفر لها expérience باهيه، وتعمل من بعد marketing digital، وتعمل من بعد sponsoring، وتوصل تعمل emailing واللي تحب عليه انت الكل باش توصلها الفكره. اما راهو اذا كان وصلت و l'utilisateur لقى فيها مشكل والا ما لقاش روحه فيها، ما شافش روحه فيها، راه ما عادش يرجع لك. Donc مش القوة مش انك توصل قداش اكثر عباد توصلهم الفكره، هما plutôt قداش اكثر عباد تنجم توفر لهم expérience باهيه ويعجبهم الحاجة اللي انت عملتها، soit le service ولا le produit. و je crois ديما يلزم نخليو في بالنا اللي احنا عندنا one shot مع ال client. راهو ال client جاني مرة راهو ما عجبتوش l'expérience باش يخرج. Donc ديما. des méga boîtes. خاطر les méga boîtes ما نعرفش في تونس ils font un excellent travail، mais ساعات يجي client moyen ولا صغير، il faut pas attention، il faut pas. Donc un client moyen ولا صغير بدا يشوف prestataire service كيف هو شبه باش ينجم يتهيأ على قاعدة. خاطر تجي في مع boîte عندها ياغورت وعندها جازوز واحد déjà des budget نتاع centaines de milliers دينار في الشهر، وانت ال budget تاعك تفات. تفات، donc صعب. اي، هو يعني في مخه l'entrepreneur ولا اللي باش يعمل الفكرة هذه، في مخه راهو هو اختار احسن حاجه، معناها في مخه راهو il a mis le paquet باش تخرج له احسن حاجه. بعد اذا كان هي باش تصير له مشكلة مع les boîtes الكبار وكل شيء، باش يولي ينجم يفهم ال UX بالغلط. معناها راهي تضر الحكاية وقت اللي هو يفهم، خاطر الحاجة الباهيه توا في تونس اللي يوليو même les entrepreneurs يوليو يحبوا، même si هو entrepreneur وعنده marque ويمشي les formations، يحب يدور، يحب يتعلم، يحب يشوف، يحب يقرا، يحب. معناها راهو عباد تجي تقول لك، même حتى de nos clients يجيك يقول لك تعمل لي formation، معناها تلقاه هو c'est bon راهو s'est lancé وشد سميتو مريقل على الاخر، وتفرح على الاخر يقول لك تعمل لي formation. خاطر الحاجة الخايبة اللي هو l'humain اذا كان وصل غلط في روحه وفهم اللي هو راه وصل وتسكر، ça y est ما عادش ينجم، باش قاعد يمشي ويوخر بشوي بشوي. نشوفوا un cas réel. احنا توا عندنا مشكلة في les ateliers présentiels تاع سوق ال club اللي عباد ما عادش يجيو، عباد sont plus attirés كذا. Parmi كان نعملوا un petit stratégie, comment on va essayer, un, de comprendre ça, deux, pour remédier à ça. شو تقترح انت مريم مثلا؟ Peut-être إذا كان يكونوا des événements hybrides. ما نعرفوش. اول حاجة qu'on peut faire tout simplement, c'est de leur demander qu'est-ce qui ne marche pas. اول حاجه، primo, c'est quoi leur nature، هما شنو بالضبط، c'est quoi les habitudes، comment ils veulent. احنا عملنا قبل كل عام on demande à notre audience de voter pour les thèmes يحبوا عليهم. Du coup, ça a une certaine complexité quand ils votent pour un thème، باش يجي خاطر هو il a voté pour ça. عملنا un vote، est-ce que نقعد في البلاصة هذيك ولا نشوف بلاصة اخرى. توا لازم نعمل notre recherche اخرى pour comprendre qu'est-ce qui marche pas وشنو بلاصة يحب عليه وشنو قاعد تحب عليه. باش هما يحبوا اونلاين هكا، باش تحب انت تحبوا، باش يحبوا présentiel، اما يحبوا les thèmes معينين هكا ولا سما دي. هو اول حاجة اللي انت تعمل recherche وتعرف على ال user نتاعك، تفهموا بالكدا بالكدا. معناها اول حاجة باش تخدمها، خاطر انت باش تخدم عليه، donc la première étape, c'est l'observer، c'est faire de la recherche، c'est تعمل questionnaire، تشوفهم شنو هما les préférences نتاعهم، شنو حاجتهم بالضبط، شنو المشاكل نتاعهم، tout en sachant اللي راهو même si انت مثلا باش تعمل questionnaire، باش تعمل zone de texte، تقول لهم مثلا شنو مشكلتك.